السلام عليكم، شلونكم طلاب؟ إن شاء الله يا رب تكونون بخير وصحة وسلامة أنتم وأهلكم. ما أدري يمكن كان مسجل. السلام عليكم، شلونكم طلاب إن شاء الله يا رب تكونون بخير صحة وسلامة أنتم وأهلكم، ربي يحفظكم من كل مكروه. اليوم عندنا المحاضرة الأخيرة إن شاء الله راح ناخذها، اللي هي تعتبر كملت المحاضرة السادسة. لكن أنا قلت لكم سابقا إحنا ماشيين على محاضرات السنة السابقة اللي هي محاضرات دكتورة أشوان، شوي راح نختصر من عدها. شفتون يعني المحاضرة السابقة أكو بعض المواضيع يعني شلتها وضفت غير أمور. اليوم هم عندنا بعض المواضيع راح نختصرها ما ناخذها، فيبقى عندنا موضوع واحد اللي هو فقط ناخذ الترانسفورميشن بس هو لأنه بعد ما بقى عندنا وقت. زين، بعدكم هذه هنا أنا مأشرت لكم عليها يعني المواضيع اللي ما داخلها. كان المفروض أنه ناخذ بريسنهامز السيركل أو والميد بوينت. في المحاضرة السابقة كان المفروض ناخذ الميد بوينت، أيضا ما أخذناها. هذه عندنا الميد بوينت، هذه ما راح ناخذهم. راح ناخذ فقط ال 2D transformation، يعني يعتبر موضوع مهم. فعندنا بالنسبة إلى يعني من هنا راح نبدي. هذا عندنا يكون هذا موضوع داخل، لأن الموضوع اللي بعده هذا ما داخل. أوكي زين، فعندنا بالنسبة إلى الترانسفورميشن شنو معناته؟ إنه أني إذا أريد أغير مكان، مثلا إنه أغير مكان الفيجر اللي موجود عندي، الرسم اللي موجود عندي بالكمبيوتر. على سبيل المثال أريد إنه أسوي لها rotating، إذا أريد أسوي لها reflect مثلا، إذا أردت أسوي لها scaling أكبرها أو translate وهكذا وإلى آخره. طبعا أكو بعض أمور أخرى. إحنا هسه راح ناخذ يعني اليوم راح ناخذ فقط 4 اللي هي الترانسليشن. شوية ما انتهت يضوجنا. أوكي زين، فراح ناخذ عندنا الترانسليشن scaling up or down. اوكي scaling up انه انا لما اريد اكبر الشكل مالتي، scaling down اذا اريد اصغره. rotating انه حسب انا عندي مثلا شلون انا اريد اسوي له rotate للفيجر اللي موجود عندي في زاوية معينة. sharing هذه ما راح ناخذها عندنا، لكن الرفلكتنج هنا ما موجودة ما مذكورة. على العموم راح ناخذها بالتكملة. زين اني فإذا هاي الأمور الترانسفورميشن هي تكون عندنا يعني تعتبر إنه من ضمن القوانين المهمة بالكمبيوتر جرافيكس، على مود نسوي ريبوزيشن أو مثلا أقدر أغير الحجم مالته حسب إنه أنا شنو اللي أريده، change size orientation وهكذا. زين قلت لكم هذا الموضوع إحنا عندنا هنا مال الهوموجينيوس coordinates. هنا هو بس راح أعطيكم فكرة عنه سريعة شنو معناته، ولكن ما داخل. homogeneous coordinate إنه أنا أريد أسوي sequence of the transformation، إنه إذا أريد أسوي translate then I wanna rotate then I wanna scale، فإنه راح تصير عندي sequential processes إن أنا لازم أمشي عليها. أوكي وهكذا. طبعا إحنا عادة لما ناخذها تكون عندي 2 by 2 الماتريكس، ولكن لما إنه أنا بحالة يصير عندي الهوموجينيوس coordinates راح أحتاج إلى 3 by 3 ماتريكس. ما نريد ندخل بهذه تفاصيلها لأنه إحنا نريد ناخذ فقط المبادئ، كل واحد من عندهم ناخذ عليه example بسيط. طبعا كل واحد من هذني أنا راح أرفع لكم فيديو إضافي من اليوتيوب، اللي يريد يطلع عليه يعني اللي يعجبه أوكي، اللي ما يريد على راحته هو الفائدتكم. زين
عندنا الأول transformation هو الترانسليشن. الترانسليشن شنو معناته؟ معناته إنه أنا عندي هذه النقطة، هاي النقطة XY، أريد أسوي لها ترانسليت. شنو يعني ترانسليت؟ أريد كأنما أغير مكانها إلى مكان آخر، move it to a different position. إذن أنا هاي النقطة غيرت مكانها from PXY to P prime X prime Y prime. أوكي؟ هذا معناته إنه أنا بس مجرد دا أحصل على new coordinates. أوكي؟ فإذا أنا من هاي النقطة سويت لها move من إلى هاي النقطة، صارت لها new coordinates. أوكي؟ زين. فمن خلال هذا الفيجر إنه أقدر أحصل على معادلة معينة اللي هي أنا منين إجتني هذه الإكس برايم اللي إجتني، منين حصلت عليها؟ أنا بس مجرد إنه أنا أضيف فت قيمة معينة. هاي القيمة شو تمثل لي؟ تمثل لي تي إكس. أوكي؟ تمثل لي التي إكس. إذن الإكس إيش قد ما تكون قيمته ضفت له تي إكس، صار عندي إكس برايم اللي هي الإكس إكسس الجديدة للكوردينيت الجديد. نفس الحالة بالنسبة للواي، ولكن شنو أنا ضفت له؟ ضفت له التي واي. المن ضفتها للواي على مود أحصل الواي برايم. أوكي؟ إذن التي إكس تي واي يتسمى بالترانسليشن فيكتور أو shift vector. أوكي؟ طبعا أقدر إنه أني أكتبها هذه المعادلة as a column vectors مثل هاي الصيغة، بحيث إنه أنا عندي P prime equal to P plus T. أوكي؟ مثل ما هذه هنا نفس الشيء، ولكن هنا أنا P رمزت لها بالبوينت كلها بصورة عامة. أوكي؟ وضفت لها هذا الترانسليشن فيكتور اللي هو TX TY. زين، نيجي خلينا نشوف هنا بهاي المحاضرات ما مذكور example. نشوف هذه هنا أنا هذا examples، اعذروني إنه ما كتبتها بخط إيدي لأن يعني صراحة هذه الفترة جدا مشغولة، لهذا تشوفون حتى تأخرت عليكم بالمحاضرة شوية. فبس مجرد حبيت إنه ينضاف لكم example حتى يكون عندكم الموضوع واضح أكثر. فأخذت من الفيديو اللي قلت لكم إنه أنا already راح أصعد لكم إياه بالchannel. زين، فهسه أجي مثلا إذا أنا أجي هذا الترينجل أريد أسوي له translate إلى coordinates إلى translate vector معين. أوكي، فهذا الترينجل إلى A B C، إلى هذا النقاط A B C 2 2 10 2 5 5. أوكي، بالطبيعي شنو عندي أني الإيكويشن مالتي P برايم هي P plus T. P هي النقطة زائدا التي هي الترانسليشن فيكتور. عندي أني هي الترانسليشن فيكتور dx dy اللي هو 5 6. أوكي، زين. فإذا هنا أنا موجود عندي أول شيء شنو اللي لازم أحصله؟ لازم أحصل على ال A برايم. أنا عندي A أحتاج ال A برايم. A برايم منين تجيني؟ تجيني أنا عندي هاي النقطة اللي هي 2 2 plus الترانسليشن فيكتور اللي هو 5 6. أوكي، فإذا أنا راح أجمع مجرد جمع عادي وأقدر حصلت بالتالي على النقطة الجديدة اللي هي ال A برايم 7 8. نفس الحالة نفس الخطوات بسيطة جدا أكررها على النقطة الثانية اللي هي ال B، والنقطة الثالثة B برايم سوري، والنقطة الثالثة اللي هي ال C برايم. أوكي، يعني شنو قدرت أحصل؟ إنه أنا مجرد هذولا سويت لهم ترانسليت إلى مكان آخر كل هاي النقاط، بحيث إنه أقدر أنا أسوي ترانسليت لكل هذا المربع. زين، إذن
يعني كأنما خلينا نقول تشفت في المكان فد إزاحة معينة، أوكي، ولكن لها قيمة معينة للإكس أكسس وللواي أكسس. فإذا طلعت عندي A برايم B برايم C برايم، أقدر إنه أنا أرسمها. تشوفون هذا هنا بالسابق وين كانت عند بالنسبة للرسم النقاط مالته، تشوفون إنه شلون اختلفت وسويت لها الترانسليت. هذا أول ترانسفورميشن أنا عندي. عندنا هسه نجي بالنسبة إلى الترانسفورميشن الثاني اللي هو روتيشن. بالنسبة للروتيشن إنه أنا أريد أسوي روتيت إلى فد بوينت أو أوبجكت أو أي شيء أنا يعني موجود عندي راسمته، ولكن لما أسوي روتيت راح يكون بزاوية معينة from its origin، من نقطة الأصل مالته. من نقطة الأصل أنا راح أسوي له روتيت بزاوية معينة. هاي الزاوية تختلف طبعا، ممكن إنه تكون الزاوية clockwise or counter clockwise، أو ممكن يسموها بعضهم anti clockwise. أوكي، فإذا يختلف على هذا الأساس طبعا تختلف، راح تكون يعني شو يسموها يعني لما نكون إنه الزاوية عندي plus or minus، هذا اللي راح يختلف. هسه راح تشوفون شنو الفرق بيناتهم بعد يعني يجينا. زين، فإذا إنه أنا إذا أريد أسوي روتيت بأنجل ثيتا، أوكي، فإذا راح تكون عندي أيضا النيو لوكيشن P برايم X برايم Y برايم راح أحصل عليها كنقطة جديدة بعد ما سويت إلها روتيت. أوكي، تشوفون عندنا هنا باستخدام الستاندرد trigonometric the original coordinates of point PXY can be represented as. أنا شلون أقدر أحصل على XY؟ أقدر أحصلهم من R cosine phi، اللي هي هذه الفاي شو تمثل لي؟ تمثل لي الزاوية ما بين الأكس أكسس وما بين إيش قد إنه أني يعني تبتعد عندي هذه النقطة عن الأكس أكسس. أوكي، فمن خلالها إنه أنا حصلت على هاي النقطة هذه، بس مجرد إنه أني غيرتهم، لأنه عندي أريد أحصل على البي برايم اجيت هنا. هذا بس يعني مجرد إنه معادلات رياضية. أوكي، فعندنا الإكس برايم هي منين؟ هي إيش تعتبر R cosine phi plus theta. إكس برايم اللي هي هنا أنا عندي إكس، هنا كانت عندي فقط فاي. أوكي، تشوفون عندنا بالرسم هنا أنا عندي فقط فاي، اللي ينضاف الآر هي نفسها. أوكي، اللي هي distance from the origin. زين، اللي ينضاف شنو عندي دا يصير؟ دا ينضاف عندي هذه الثيتا، هاي الثيتا اللي أنا دا أريد أسوي بيها الروتيشن. أوكي، زين، فعندنا من هذا المعادلتين راح أجي أطرحها أو عفوا أعوضها واحدة بالثانية. اللي راح أقدر أحصل على الإكس برايم والواي برايم من خلال هذه المعادلات. أوكي، زين، حصلت على هاي المعادلات. فإذا أنا لما يكون عندي نقطة معينة أريد أسوي لها روتيت فد زاوية معينة، قلت لكم هذه هنا راح تختلف الإشارة مالتها. شوفوا هذه هنا عندنا for positive rotation angle we can use the above rotation matrix. However, for the negative angle rotation
إنه أنا راح تتغير عندي الإشارة، بحيث إنه أنا بس مجرد راح أجي آخذ الساين أو الكوساين of the given angle، مثلا هذه الثيتا أعوضها راح يصير عندي في الماتريكس. هذه الماتريكس راح أجي وأستخدمها مباشرة على مود أجي أحسب إيش قد يصير عندي النيو بوينت. أوكي، ولكن مثل ما قلت لكم إنه راح تختلف. هسه هذه هنا أنا عندي اختلفت، يكون عندنا الماينس ساين ثيتا. شوفوا هنا هذه for هنا كان be used for the above، هذه for positive rotation، هنا عندنا for negative rotation. أوكي، أو أقدر أسميه for clockwise and counter clockwise حسب. زين، خلونا نشوف مثال على هذا الشيء. إنه أني إذا أريد أسوي الروتيشن نفس الحالة، عندي أني هذا الترينجل عفوا is given، نطينا نقاط معينة اللي هو هذا الأوريجينال. أوكي، زين، منطيني دا يقول لي إنه أني أريد أسوي له rotate the triangle at 90 degree. أوكي، معناته شنو؟ معناته عندي أنا الثيتا منطيني إياها 90 degree. أوكي، مباشرة أنا عندي الآر اللي هو distance from الأوريجين، أعرف مالته شنو هي الماتريكس أستخدمها. أوكي، فراح آخذ كوساين ثيتا اللي هي عندي 90 ماينس ساين ثيتا ساين أيضا 90 كوساين 90، طلعت عندي هذه الماتريكس. أوكي، زين، بعدها أني هذه عندي الآر A برايم، النقطة الجديدة أنا شلون راح أحسبها؟ الآر باي الإكس. أوكي، زين، أنا طلعت عندي الآر وعندي هذه الإكس، عفوا مو الإكس، يعني الأي هي تعتبر اللي هي 2 to the first point of the triangle. قدرت أحصل على الأي برايم. نفس الحالة بالنسبة إلى البي برايم اللي هي الآر باي السكند بوينت اللي هي البي، حصلت على البي برايم. نفس الشيء السي برايم عندي الآر باي the third point اللي هي السي، حصلت على الثيرد بوينت اللي هي السي برايم. لما أجي أرسمها هنا عندي الأي minus 2 2، عندنا البي minus 2 8، وعندنا السي minus 5 5. أوكي، رسمتهم. شوفوا هنا شلون صار عنده روتيت ب90 درجة بالضبط. تشوفون إنه شلون صار له روتيت 90 درجة. أوكي، هذا بالنسبة إلى الروتيشن. نيجي هسه بالنسبة إلى الموضوع الآخر اللي هو السكيل. السكيلينج شنو معناته؟ السكيلينج هو إنه أني أريد أغير حجمه، أريد حجم الشكل اللي موجود عندي، الأوبجكت اللي موجود عندي، أني أريد أسوي له سكيلينج، سواء إنه ممكن أكبره أو ممكن إنه أصغره. شلون هذه تصير شيء؟ من خلال إنه أني راح أسوي multiplying للأوريجينال coordinates. أني شنو عندي النقطة اللي موجودة original coordinates، وعندي فد شيء أسميه scaling vector. هذا الscaling vector يختلف طبعا، إنه إيش قد هو ينطيني إياه مثلا بالإكزامبل، بحيث إنه أحصل على النتيجة اللي أني أريدها. زين، فإذا هذا الشيء شلون راح يكون؟ بس مجرد إنه هذا السكيلينج فيكتور راح أسوي له ملتبلاي ويا الأوريجينال بوينت اللي أنا موجودة عندي، فراح أحصل على الشكل الجديد. طبعا راح يختلف إذا كان إنه أني عندي خلينا نقول 3 حالات. إذا كان السكيلينج فيكتور 1 أو السكيلينج فيكتور أصغر من 1 أو أكبر من 1. بهاي الحالة إذا كان السكيلينج فيكتور 1
الشكل أنا ما راح يختلف عندي. أوكي، راح يبقى نفسه. أكيد أنتوا يعني هسه إذا تفكرون بها راح تعرفون ليش ما راح أعطيكم أنا الجواب. أوكي، زين. إذا كان الشكل أصغر من 1، الشكل لما يكون أصغر من 1 معناته إنه، عفوا السكيلينج فيكتور، معناته إنه أنا دا أقلل السايز بالنسبة إلى هذا الأوبجكت. والحالة الثالثة اللي إنه أني إذا كان السكيلينج فيكتور أكبر من 1، هاي الحالة إنه أني دا أزيد السايز إلى الأوبجكت. أوكي، مثل ما تشوفون هنا شلون أني نطينا سكيلينج فيكتور معين، بحيث إنه قدرت مثلا كبرته دبل، أو ممكن إنه نقول هذا هو الأوريجن وهذا هو اللي يعني اللي أنا الديزايرد شيب اللي أنا دا أريده، ممكن إنه نقول صغرنا. أوكي، ولكن هو هنا هذا الأصل يعتبر، لأنه هذا A B C D، وهذا هنا A برايم B برايم C برايم D برايم، وهكذا. زين، هنا أنا ما قدرت إنه أضيف example لأنه صارت عندي مشكلة بالنت شوية، وما أعرف ليش، يعني إنه اليوتيوب ما يكمل، ما يطلع الصورة. على العموم أنا راح أرفع لكم الفيديو، ممكن إنه تشوفوه عليه. زين، هو بس مجرد إنه يعني خلينا نقول نقدر نعتبره هو نفس، يعني بغض النظر عن الزاوية الكوساين، ولكن هي نفس الحالة، بس مجرد دي يصير عندي multiplication ولكن ويا السكيلينج فاكتور. زين أني أوكي، طبعا تعتبر هذه هي معادلة السكيل. نجي بالنسبة إلى النوع الأخير من الترانسفورميشن اللي هو عندي الرفلكشن. بالنسبة للرفلكشن شنو معناته؟ معناته إنه أني كأنما دا أسوي لي صورة إلى الشكل الأصلي اللي موجود عندي. هذه الصورة إنه ممكن أني أسوي لها أو إنه نقدر نقول عنها أيضا دا أسوي لها روتيشن. ولو ما أردكم إنه تخربطون بين الروتيشن ذاك وهنا الرفلكشن، ولكن هو دا يكون روتيشن بشيء ثابت، يعني خلينا نقول بثيتا ثابتة اللي هي 180 درجة. هذا هو الرفلكشن. أوكي، فإذا بالنسبة إلى بالرفلكشن الترانسفورميشن، يعني ريفلكشن ترانسفورميشن بالنسبة إلى السايز ما راح يتغير، راح يبقى هو نفسه، بس مجرد إنه راح ياخذ لي صورة من هذا الأوبجكت الأصلي اللي موجود عندي، يسوي لي إياها، ياخذ لها ميرور، كأنما حسب أني وين أريد أسوي لها يعني أريد أسوي لها الرفلكشن. عندي نوعين بالنسبة إلى الرفلكشن، اللي هو الهوريزونتال ريفلكشن والفيرتيكال ريفلكشن. بالنسبة إلى الهوريزونتال ريفلكشن أني راح أسوي reflect with respect to the y-axis، على العكس منه بالنسبة إلى الفيرتيكال ريفلكشن إنه أني أقدر أسوي لها flipped يعني يعني إنه with respect إلى ال y-axis. أوكي، هذا هو الفرق بيناتهم. تشوفون عندنا هنا طبعا عندنا أيضا النوع الآخر اللي هو ممكن إنه أنا أسوي لها reflect on the origin with respect to the origin. أقدر إنه أنا أسوي لها reflect with مثلا، يعني هذا عندي مثلا أنا مطيئة هنا فد XY plane، هذا البلين أسميه وأنا سويت لها reflect على أساسه. أوكي، أو أقدر أعتبر هذه الأوريجين وهذا هي الرفلكشن مالتها. زين أني، فهذه هنا عندنا هذه تعتبر هي المعادلات إلى كل واحد بيهم، وإنه شلون أقدر أنا أحصل على النقاط الجديدة. زين، خلونا نشوف example على الرفلكشن، هذا متوفر. زين، فمثلا هنا دا ينطي ABC triangle is given
the coordinates A, B, C هذه هنا موجودات عندنا. find the reflected position of triangle to the x-axis. اوكي، اذا انا راح اسوي rotation 180 درجة على اليمن على ال x-axis. اوكي، فبهاي الحالة اذا ايش راح اخذ؟ راح اخذ الماتريكس اللي هي خاصة بال x-axis. اوكي، فاذا اقدر انه اني احصل على الاي برايم مباشرة. اني اخذ النقطة 3 4 الاي باي هذه عندنا هنا الرفلكت، هذا الفكتور مال الرفلكت الماتريكس مالته. قدرت انه احصل على الاي برايم. نفس الشيء بالنسبة الى البي برايم بوينت، اقدر انه احصلها من هذه عندنا النقطة اللي هي البي multiplied by الماتريكس اللي هي خاصة reflection vector خاصة بالإكس أكسس. وأيضا أحصل على النقطة الثالثة اللي هي C. أوكي، إذن حصلت على هذه النقاط الثلاثة. أقدر إنه هسه أرسم A والB والC. هذه هي الC. أقدر إنه مباشرة أحصل على ال reflected triangle. زين أني هنا تنتهي محاضرتنا لهذا اليوم. أوكي، اللي هي خاصة بالترانسفورميشن، هذا الموضوع المهم. زين، هسه نجي مثل ما وعدتكم بالمحاضرة السابقة. خلونا شوية نسوي يعني سكرول سريع على المحاضرات السابقة بما يخص امتحان الأسبوع القادم. زين، قلتوا المادة هواية علينا، فقلت لكم إنه راح يكون يوم الاثنين راح يكون الامتحان النظري. أوكي، وإن شاء الله يوم الثلاثاء راح يكون الامتحان العملي. زين أني هذا طبعا الامتحان درجته محسوبة من ضمن السعي، فأريد أنه تقرون المادة زين وتضبطوها زين على مود أنه تكونون مستعدين ومتهيئين لامتحان الفاينل. زين، عندنا هذه هي المحاضرة الأولى اللي أخذناها، كانت عبارة عن introduction عن الكمبيوتر جرافيكس. عندنا الابليكيشنز، هذا نقدر نقول طبعا يعني يمكن جماعة الصباحية يتذكروني كانوا يحبون لما نبدأ نلخص المادة نقدر نقول إنه هذا الموضوع وكلش مهم. بالنسبة للابليكيشنز ما يحتاج إنه تحفظوها، يعني الإطلاع عليها هو شيء حلو ولكن ما يحتاج لها حفظ. نجي بالنسبة إلى الكاثود راي تيوبس. بالمناسبة قبل لا أنسى، أنا كنت كل محاضرة يصادف يا أما أنزل لكم وياها فيديو من اليوتيوب، يا أما أنزل لكم وياها ملحق محاضرة. كل شيء نازل بالشانل أنتم مطالبين به. زين أني رجاء بالتأكيد أنه الشيء اللي ينذكر بالمحاضرة بالتسجيل أيضا مطالبين به، فرجاء يعني راجعوا المادة كليتها على مود ما يصير عندكم مسينج في الموضوع معين. زين، فإذا هذا أيضا يكون موضوع مهم يكون داخل. أوكي، هنا طبعا هذا أيضا داخل. هنا يذكر الفرق بيناتهم. أوكي، هذا ما اللي داخل. زين، مثلا هذا هنا خلينا نقول هذا ما نحتاجه، ولكن اللي مطلوب هذا الجدول مطلوب. هذا مطلوب، ممكن إنه يجي كمقارنة أو ممكن يعني حسب صح وخطأ فراغات anything حسب هاي النقاط. ولكن هذا الشرح اللي قبله هذا لأنه شوية نختصر لكم يعني فرق لكم، ما يحتاج إنه تحفظوه.
زين LCD مونيتورز أيضا مهمة. هذه إحنا لما يحتاج تحفظوها. تاتش سكرين ما نعطينا عنها هواي تفاصيل. نيجي بالنسبة إلى الكلر LCD، هذه أيضا مهمة لأنه مش قد أنا أقدر أحصل على النمبر أوف بيكسلز وهكذا إلى آخره. هذه أصلا إحنا بوقتها حذفناها. هذا ما يخص المحاضرة كانت الأولى والثانية اللي هي كمحاضرة فايل الأولى، ولكن إحنا شرحناها بمحاضرتين إلكترونية. نجي هسه للمحاضرة اللي هي كانت lecture 2، ولكن أيضا إحنا أخذناها بمحاضرتين، كانت محاضرة إلكترونية الثالثة والرابعة. زين، فعندنا هذه هنا بالبداية يكون introduction على الكلر سيستم. هذا هنا سوري اوكي، هذا هنا مو كلش مهم. أول كان سي يعني هاي الأمور. هذا ما نقدر إنه نقول يعني already هاي المعلومات هي تعرفوها، لكن وقتها كان يعني هي من ضمن المنهج إنه نعطيكم إياها. زين، فهذا هنا هماتني يعني لكم للاطلاع. خلينا نقول هنا نجي للأديتيف، هذه مهمة على ما تعرفون الكلر سيستم شنو اللي يعني نشتغل عليهن بالحاسبات بالمونيتورز. فهذه عندكم مهمة، الأديتيف والسبتراكتيف، وبعدين عندكم الليست أوف المونوكروم عند الRGB، هذه أيضا مهمة. وأتذكر هنا أنا ضفت لكم ملحق محاضرة أيضا مهم يحتاج إنه رجاء ترجعون إليه. أوكي زين، فهذه كليتها هي مهمة. هذه هنا أيضا المقارنة تكون عندكم مهمة. زين، هاي بالنسبة إلى المحاضرة الثانية والثالثة. نجي للمحاضرة عفوا الثالثة والرابعة اللي هي الثانية، لكن الثالثة والرابعة. نجي المحاضرة الثالثة، الفايل الثالث PDF 3. زين، تكلمنا عن البيكسلز والفرق بين الفيزيكال بيكسل واللوجيكال بيكسل، هذا مهم. زين، هذا كله مهم. الفريم بفر هذه أتذكر أعطيتكم بمحاضرة إضافية، كان ملحق محاضرة أيضا رجاء مهم إنه تطلعون عليه، لأنه كل واحد من عندكم أتذكر يعني ضفنا شرح إضافي بالنسبة إلى الجراي سكيل، ما أعرف هو كان هذا، لا هذا ملحق محاضرة كان السابعة سوري، أتصور هذا كان نعم ملحق المحاضرة الرابعة. هذا عندكم مهم. زين أوكي، فهذا كله مهم يعني يعتبر الديذرينج، الراستر، البيت ماب، كل هذا مهم. هذه هنا يمكن بوقتها قلت لكم الكومن، هذه مو مهمة يعني هذه انتوا اوريدي بعضكم يعرفها، ما يحتاج انه تقعدون تحفظوها. زين هذه اصلا احنا ايضا شلناها، هاي اللي بعدها احنا اصلا شلناها. زين، نجي للمحاضرة اللي بعدها. اوكي جود، ما ينقطع. زين، المحاضرة اللي بعدها شو المشكلة؟ اوكي، المفروض هو بعد نستمر يسوي ريكوردينج. اوكي ما اعرف.
توقف الشير سكرين، يمكن هسه رجعنا مرة ثانية. أوكي زين، عندنا المحاضرة اللي بعدها هي عندنا هنا lecture 4. أوكي المحاضرة كانت الإلكترونية شنو قام وصلنا يمكن الخامسة والسادسة حسب ما أتذكر. فعندنا البريمتيف جرافيكس أيضا هذا مهم، راسترايزيشن هذه كلهن يكونن مهمات. بوينت دروينج طبعا احنا هنا ما أخذناهم كلهم، هذه فقط هنا أخذنا احنا يعني بوينت دروينج، لاين دروينج، that's it. ما أخذنا سيركل، إليبس، بوليجون، كلها ما أخذناها هذه، ولكن كأنواع ممكن أنه هي مهمة تعداد أو حسب يعني شنو ممكن أنه نذكرها. زين، نيجي بالنسبة إلى أنه هذا البلوتينج اريا. طبعا هذا راح يكون تابع احنا بعدين قمنا قسم بعض، حطيتكم محاضرة كانت شاملة هي نظري وهي عملي، فالجزء هذا يعتبر جزء عملي، هذا يكون ويا امتحان العملي يعني يكون داخل، ما يكون داخل الامتحان النظري. هذا أيضا هنا يكون داخل الامتحان العملي، نفس الشيء هذا هنا أيضا يكون داخل الامتحان العملي. أوكي، من هنا نبدي بالبوينت دروينج، هذا يكون تابع للنظري، إنه أنا شلون أريد إنه عندنا كان lines from dots. أوكي، وعندنا كانت الدايركت ميثود، تذكروها عندنا هنا لاين دروينج الجوريثمز دايركت، وبعدين أخذنا الدي وبعدين أخذنا بريسنتس. هذه كلها مهمات، ولكن الشغلة اللي تشوفون بها برامج تابعة للعملي ناخذها ويا العملي، والشغلة اللي تشوفوها نظري تكون تابعة للنظري. هذا طبعا تابع للنظري. زين عيني، بعدها عندنا الدي وعندنا عليه example، هذا أيضا يكون تابع للنظري. زين عيني، نجي عندنا بعدها شنو؟ عندنا المحاضرة الخامسة، هي المحاضرة السابقة كانت البرسن هاندز، جدا مهمة طبعا. أخذنا عليها example، هي أصلا كانت محاضرة مختصرة. هو الفرق بين برسن هاندز وبين الDDA. أوكي، هذا هو يعني هذه أبرز المواضيع المهمة. قلت لكم رجاء لا تنسون ملحق المحاضرات، وهي محاضرتنا اليوم أكيد داخلة. إن شاء الله موفقين. إذا عندكم أي سؤال أو استفسار أنا موجودة وياكم إن شاء الله، وموفقين، ديروا بالكم على نفسكم. شكرا جزيلا، مع السلامة.